l'alphabet français. l'alphabet français أي الحروف الهجائية الفرنسية أو حروف اللغة الفرنسية. تعالوا نستعرض مع بعض إزاي بننطق الحروف الخاصة باللغة الفرنسية. حروف الهجاء في اللغة الفرنسية تتكون من 26 حرف، طبعا بتنقسم زي ما احنا عارفين إلى حروف متحركة وحروف حروف ساكنة، ودي طبعا متقاربة أو زيها زي الإنجليش بالظبط. تعالوا نشوف الاستعراض العام للألفابet والفرق في النطق ما بين اللغة الإنجليزية واللغة الفرنسية، وهنعمل تقريب بينهم. نبدأ مع بعض. أول حرف اللي هو حرف ال A، ينطق A A A B B B C C C D D D E E E F F F J J J H H H E E G G K K K L L L M M M N N N O O O P P P Q Q Q R R R S S S T T T U U U V V V W W W X X X Y Y Y Z Z Z. طبعا دي كانت طريقة نطق حروف اللغة الفرنسية، وطبعا هي بخلاف الإنجليزية تماما نطق مختلف. يعني لما نيجي نشوف النطق الحرف الأول لما نقول حرف ال A هو في الإنجليش طبعا A، فالفرق إن أنا هنا رفعت في الصوت قوي تمام، فبقول A A، لكن في الإنجليش بقول A. كمان بنلاحظ الحرف ده في الإنجليش اللي هو E، لكن في الفرنسية طبعا E ينطق E E E. هنلاحظ إن حرف ال E اللي هو بالإنجليش حرف ال I، هنا في الفرنسية طبعا ينطق A ينطق E. هنلاحظ هنا حرف الأش، طبعا النطق بيختلف عن الإنجليش، فبقول أش لكن في الإنجليش H، هنا أش أش. كمان هنلاحظ نطق ال Q هنا في الإنجليش طبعا Q، لكن في الفرنساوي Q Q. أشهر حروف اللغة الفرنسية اللي معروفة طبعا ومشهورة جدا اللغة الفرنسية بالنطق الخاص ب R، وليس نطق تاني مختلف بيكون R، وممكن انطقها برضو R صح، بخلاف الانجليش بقول R، لكن في الفرنسية R، وتشتهر اللغة الفرنسية معروفة طبعا النطق بتاعها R R. كمان الحرف ده بيكون عليه ملاحظة مهمة جدا، لأن
من الحروف اللي محتاجة يعني ضبط شوية في الصوت. هو في الانجليش بينطق يو، لكن في الفرنسية ينطق يو يو يو. دي طبعا كانت اغلب الملاحظات. بشكل عام في اللغة الانجليزية بنقول A B، لكن في الفرنسية بنقول A B C. بنحط كده ايه، بنفتح كده في الصوت بتاع الحرف. طبعا ده مش بيكون في كل الحروف، لان احنا لو نيجي مثلا نشوف حرف الحرف ده بنقول عليه اكس وليس اكس. اكس بنكسر اهو. كمان هنا بنقول زد زد. هنا بنقول كمان ايجراج ايجراج. هنا الحروف المتحركة في اللغة الفرنسية طبعا الأ أ إي أو يو إيجراج. حرف الأش وهو صامت يعامل معاملة الحروف المتحركة، ودي هنشوفها قدام إن شاء الله في الأمثلة. باقي الحروف طبعا هتكون الحروف الساكنة.